السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصفة اليوم مشروب، عبارة عن مشروب رائع اللي كيعاني من كحة شديدة أو الحمى، اللي ما عنده المناعة، يعني هشاشة العظام، مضاد حيوي رائع ما شاء الله، يغنيك عن الكل. المكونات ديالو عبارة عن، هنا عندنا المعدنوس مقدونس، البصل الأحمر، عن الثوم، ثومة واحدة ثوم، الليمون، الحامض، ليمون يعني اللي هذا، والعسل. كنقبضوا هاد المقادير، كنطحنوهم، ملي كنطحنوهم كنصفوهم، كنزيدوهم عسل حر باش يعطينا هاد العصير هذا رائع وما شاء الله، يعني زين في الصغار والكبار. نتمنى تعجبكم وصفة اليوم، الله يجيب الشفاء الجميع إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.